Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Inch'Allah تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم une nouvelle vidéo. Je vais partager avec vous comment préparer cette tarte à l'hévérine sucrée, une seule crème. Donc pour préparer cette crème, on a besoin 5 cuillères de sucre glacé, 113 ml de crème fraîche بارده وهنايا عندنا 750 g de mascarpone. هنا on va verser la crème fraîche تاعنا اللي تكون ليكيد بارده، خاصها تكون فريمون بارده، وغادي نطلعوها بالباتور. ولا كريم تاعنا خاصها تكون بارده بيان باش تطلع لنا بالخف. ولا كريم تاعنا كي طلعناها راكم تشوفوا الحجم تاعها تضاعف. دوك نزيدوا لها 750 غرام تاع ماسكاربون. ابري نزيدوا لها الخمس مغارف تاع السكر غلاسي. انا بور موا درت 5 مغارف تاع سكر غلاسي باسكو ما نبغيش يكونوا لي ديسير تاعي يكونوا حلوين بزاف. ابري نتوما تبغوا تزيدوا باش تحلوهم اكثر، الاختيار ليكم. هاد لا كونتيتي اللي درتها ليسي درت بها سيفيرين، وبقى لي منها تاني لا كريم درت بها ان بلا تاع تيراميسو. دونك الا كو باغيين ديروا جوست دي فيرين سي ميو ديروا النص تاع لا كونتيتي. وهنايا غادي نعاودو ندربوهم بالباتور. مي باغ كونطخ الماسكاربون vous avez pas besoin باش تطلعوه، دونك خاصكم تخلطوه، سي جوست لو طون اللي ينحل مع لا كريم فريش اللي طلعناها. لو طون اللي تشوفوا سي بون راه ليكيد ليس، دونك تحبسوا. Maintenant on va préparer les virines Oreo. من الميلونج اللي وجدناه انصامبل دونك ديت لا كونتيتي اللي نحتاجها بور لي فيرين تاعي تاع اوريو. دروك هنايا عندنا لو غاتو تاع اوريو، غادي نحلل الحبات تاع الغاتو تاع اوريو، ندي هذيك لا كريم تاع الغاتو ونزيدها في لو ميلونج تاعي، ولهادوك الغاتو نديره باش نطحنه باش نعمره في لي فيرين. ابخي ما عمرت لي فيرين بهذاك لي بسكويت تاع اوريو مطحونين، غادي نعاود نحكم حبات اونتيي بهم لا كريم تاعهم، نطحنهم ونزيدهم في لا كريم تاعي. دونك ابخي نخلط بيان. وهنا غادي نعمر لا كريم تاعي اللي درتها مع لو بسكوي مطحون، نعمر كاع لي فيرين تاعي. ابخي جو ديكور ديت حبه تاع الاوريو قسمتها على 4 بهذوك لو كار جي ديكوري لي فيرين. وانتوما لا درتو دي رامكان كبار دونك ديروا حبه كومبلي. Pour la deuxième recette غادي نوجدو دي فيرين او فريز. دونك درت لي فريز مقطعين غادي نعمرهم في لي فيرين تاوعي،
وفي الميلونج اللي قلعته على حساب لي فيغين اللي غادي نعمرهم غادي نزيد كيلكو غوت دو كولورون اليمونتير روج باش نعطيها ان كولور غوز. نتوما بور لو ميلونج باش تعطوه تبغوا تزيدوا ان اوتر غوت باغ اكزومبل تقدروا ديروا لا كونفيتور دو فريز ولا ديروا باغ اكزومبل دي فريز هكا مقطعين صغار ديروهم تاني في الميلونج. تقدروا ديروا كيما تبغوا. انا خليته ناتور كيما هكا كان ديجا سكري باسكو ديجا الي كوم اون موس دونك خليته كيما هكذا. وهنا غادي نعمر لي فيغين تاوعي. Et pour décorer انا قطعت حبه تاع الفريز على 4. Et pour les verrines de citron خيرت هاد لو موديل وغادي نزيد قد مغرف صغيره تاع لو زيت دو سيترون اي نزيد اوسي نص حبه تاع ليم معصره. وهنايا je vais donner une couleur pour la crème donc j'ai rajouté quelques gouttes de colorant alimentaire jaune هكا باش يبان c'est une crème de citron. Après نعمر les verrines بهاد la façon. Après je vais décorer les verrines تاوعي avec des feuilles de menthe. ودركا je vais préparer les verrines au Nutella. Donc on a besoin le biscuit de boudoir. غادي نطحناه ما نطحنوش بزاف حتى يولي رطب نطحنوه نورمال. ابري نعمرهم في لي فيرين. وهنايا غادي نزيد زوج مغارف كبار تاع نوتيلا ونخلطهم بيان حتى تولي لي لو ميلونج يولي لي مارون. Après عمرت لي فيرين بهاد لا فاصون و je vais décorer avec Kinder Bueno. غادي نديرو لي فيرين كراميل بور سالي. خصنا لو غاتو سبيكيلوز والناباج تاع كراميل بور سالي. دونك هذاك سبيكيلوز غادي نطحنوه ونعمرو به لي فيرين. تقدروا ديروا غاتو واحد اخر تطحنوه وديروا به. ابري لو ناباج كراميل بور سالي غادي نزيدوه في الميلونج تاعنا ونخلطو بيان حتى يولي لنا لا كولور ان بو مارون كراميل. وهنايا راني نعمر في لي فيرين بهاد لا فاصون. ابري جو ديكور لي فيرين بسبيكيلوز مطحون اون بودر. تطحنوه بيان اون بودر وتذوقوا به. غادي نديرو التيراميسو ناتور. دونك جي شوازي هاد لي فيرين اللي يتبلعوا. خصنا نطحنوا لي غاتو بودوار اون بودر ما طحنوهمش بيان اون بودر نورمال ونعمروا بهم لي فيرين. ابري نعمر هذيك لا كريم تاعي ناتور ما زيد فيها والو.
Et pour la décoration, درت la poudre تاع نسكويك. تقدروا ديروا le cacao, mais moi je préfère Nesquik parce que cacao يجيني مر. وهنايا لي في غادي نديرو دو موديل تاع ميني تارت لتر. غادي نوجدو تارت لتر او فروي ونديرو تاني تارت لتر سيترون. Et là les filles, انا j'ai acheté la pâte brisée déjà واجده parce que كان عندي بزاف صوالح نديرهم pour gagner du temps. في une autre vidéo donc نبارطاجي معاكم comment préparer la pâte brisée, la pâte feuilletée, la pâte sablée etc. هنايا donc pour la pâte brisée تاعي donc قطعتها avec des rondelles على حسب المول تاعي اللي غادي نستعمله. après درت هكا درتهم مدورين ووجدت ان اوتر موديل كيما هكذا. ابري نطيبهم حتى يولوا لي دوغي، ما نطيبوهمش بزاف باش ما يخرجوليش يابسين. وغادي نوجد لا كريم باتيسيير تاعي دروك. غادي نديرها ديجا واجده كانت عندي بور غاني دو طون. دونك استعملت نص ساشي تاع لا كريم باتيسيير اللي كانت عندي مع 250 مليلتر تاع حليب، وزدت معاها 2 مغارف تاع مايزينا باش تخرج لي ثقيله باسكو كي طيبتها خرجت لي شويه خفيفه. دونك زدت لها 2 مغارف تاع مايزينا باش تقالت لي شويه. ابخي نخلطوها بيان ونديروها فوق النار طيب النار حتى تتقال. Et la deuxième crème اللي غادي نوجدها c'est la crème au citron. donc غادي ندير حبه بيض وندير معاها 50 غرام دو سكر ونزيدو لها 10 غرام تاع مايزينا وقرصه تاع ملح ونزيدو لها حبه تاع سيترون محصوره. ابخي نخلطوها بيان تاني ونديروها فوق النار حتى تتقال لنا. اون فوا تتقال نزيدوها مغرف صغيره تاع لو بور كي تكون سخونه نزيدوها تمتم هذيك المغرف صغيره تاع الدهن ونخلطوها حتى تذوب لنا. وهنا غادي نعمروا لي طارطوليط تاعنا كي طابو. عندي هنايا لي فريز قطعت حبه تاع الفريز سور 4. عندي هنايا لي بيش الخوخ وهنا عندي الاناناس. الخوخ والاناناس شريتهم ديجا واجدين. وهنايا عندي لا مورين كنت ديجا طلعتها درت حبه تاع بلون دوف مع 70 غرام تاع سكر. وهنايا عندي لا كريم دو سيترون تاعي ولا كريم باتيسيير. وهنا غادي نعمر لي طارطوليط بهاد لا فاصون. ابري زدت فوقهم لا مورينغ. ابري حمرت لا مورينغ بلو شاليمو سبيسيال باتيسري. اي بور الموديل زاوج تاع لي طارطوليط اللي درتهم غادي نعمرهم بلا كريم باتيسيير. ابري جو في ديكوري بلي فروي اللي وريتهم لكم لي فريز والخوخ والاناناس.
وباش نعطي une brillance لي تارتليت خصصت هاد لو ناباج. وهنا لي في الفيديو تاعنا قرب يكمل. ان شاء الله لو فيديو يكون عجبكم. جي بارطاجي افيك فو 7 ريسيت ان شاء الله تسيوهم ساهلين و رابيد. نتلاقاو في اون بروشين فيديو. ما تنساوش تابونو وما تنساوش ديروا لي لايك لحباباتي. جو فوز امبراس اي ا بيانتو.